السلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ صحتكم لاباس؟ كنتمنى البنات تكونوا على خير. البنات، جيتكم هذا الفيديو هذا اللي فيه سلعه زوينة وبغيت البنات نبارطاجيها معكم كما كنت كندير معكم ديما، ولكن سمحوا لي بزاف ما بقيتش كنحط لكم كاع، ما بقيتش كاع كنحط في اليوتيوب، يعني راه واحد المدة طويلة اللي ما حطيتش، ولكن ان شاء الله كل نهار غنبين لكم موديل جديد. المهم مع الموديل الاول شي حاجة زوينة اللي خارجه هذا العام هذا. كاين البنات هذا الموديل هذا كي داير، عرفتي شنو البنات؟ سخيخن وزوين و qualité فنه. هانتوما البنات، هادي البنات qualité زوينه، الثوب ديالها زوين وفيها الطريزه في الجويبات، كميمات. هانتوما كتشوفوا مزيان داكشي، كنوريكم ب les détails. شوفوا كيفاش كيجي الصديفات، داكشي البنات غزال. اهلا زين، كي دايرة؟ لاباس عليك؟ بخير؟ هانيه؟ كي درتي مع الصحه؟ امورك على خير؟ هانتوما الكبيدات، السروال كيجي بحال هكا، شوفوا ليا مزيان، راه كارويات صغيورين، الرجيلات كيجيو بحال هكا. الثوب ديالو البنات شي حاجة واعرة، ونوريكم qualité، يعني ماشي دوك سميتو داكشي ديال، يعني داكشي تاع ال réclame. هادو البنات فنين الثوب ديالهم، كاع السلعة كاع اللي كنجيب كلها زويونه. المهم ها الموديل الاول اللي وريتكم، وهذا البنات راه فيه les tailles وفيه اللوينات. نوريكم واحد الموديل اخر، الصراحة حتى هو البنات عصري وزوين، هذا حتى هو فيه les tailles وفيه اللوينات. حتى البنات هادو تقدري ديري غير ال manteau ديالك وتخرجي بيه. شوفوا ليا البنات، شوفوا ليا شو الرجيلات كتجي باندا، الجويبات، شوفوا ليا الجويبات كيفاش دايرين، شوفوا ليا الجويبات. هانتوما البنات شي حاجة فنه qualité. المهم ما نهضر لكمش، المهم كاع البيجامات اللي كنجيب لكم كلهم زوينين. الثوب كينسيك في الثوب، الثوب البنات كينسيكم في الثوب. شوفوا لي هادي، شوفوا الطريزه، شوفوا لي الكميمات كيفاش كيجيو، كيجي البنات بحال هكا من بعيد باش تشوفوا مزيان. وهذا البنات فيهم كاع les tailles. المهم البنات راه اثمنه زوينة. وغادي نوريكم عاوتاني واحد الموديل، هذا البنات حتى هو طريزه، الثوب ديالو غزال. هذا البنات فيه كاع اللوينات وكيلبس كاع les tailles، والثوب ديالو كيتيرا. غنشوفوا لي البنات ثوبو غزال، الرجيلات هادو كيجيو مطلوقين شي حاجة فنه. المهم البنات qualité top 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 ديال ال qualité. وكاين البنات بزاف ديال السلعة، جبت لكم عاود واحد الموديل ديال مونطوني، مونطوني يا البنات. شوفوا ليا caniche سخيخن، شوفوا الثوب ديالو غزال، القبيب ديالو sportif، يعني تخرجي بيها كاع. شوف كيفاش داير، هانتوما يا بنات qualité فنه. هذه البنات فيها les tailles وفيها اللوينات، شي حاجة واعرة. نوريكم موديل اخر يا بنات، واحد الموديل عاوتاني شوفوا زوين. ما تنساوناش البنات من ال partage، وما تنساوناش من les likes والكومونتيرات ديالكم. وبصراحة غنبقى نحط لكم يعني مرة في السيمانة solde، يعني غادي نبقى نقص لكم في البيجامه، واخا كتكون دايرة الثمن غنبقى نقصها لكم. وهادشي اللي كاين. شوفوا لي البنات هادي فيها هاد الباندا هنا، شوفوا لي الرجيلات. المهم كاع البنات الخدمة اللي كنجيب لكم ديال الكيطمه كلها البنات خدمة نقية، وبيجامه ديال تحمير الوجه، يعني بيجامه هناويه الا لبستيها عارفينك الناس اشنو لابسه. شوفوا ليا هادي البنات فنه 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 كتحمق، ثوبها كيحمق اصلا، كتلبسيها وانت مرتاحة وكتسخن. التريكو ديالها كيجي بحال هكا حتى هو. شوفوا لي البنات، شوفوا لي الكميمات. شي حاجة زوينه. المهم البنات، كاع السلعة اللي جبت لكم كلها فنه. شوفوا كيفاش كتجي هذا البنات، الثوب ديالها غزال. وكاين البنات بزاف الموديلات. جبت لكم البنات هاد ال collant و body اللي كيجي بحال هكا. هادو البنات راه خيط، كما كتشوفوا السروال ديالها كيجي زوين، ال body ديالها كيجي زوين حتى هو، ال qualité ديالو غزاله كتحمق. شوف كيفاش داير. نوريكم البنات واحد الموديل اخر ديال ال peignoir. عرفتي السلعة البنات كلها ريحه في الارض. عاد غادي نبقى نستف شوية ديال ال peignoir هذا. شوفوا ال qualité ديالو كي داير. شوفوا ليا ال col. كنبغي نوريكم داكشي ب les détails. غندير فيديو. وقفي تما، وقفي يا حبيباتي. شوف، سمحوا لي البنات، جات صاحبتي ما قدرتش سميتو باش ما تبانش في الفيديو معايا. شوفوا كيفاش دايرين الكميمات هذه البنات، qualité غزاله ديال ال peignoir، شي حاجة هماويه، شي حاجة البنات غزاله. شوفوا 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 لي الكميمات، كميمات شي حاجة فنه، شي حاجة زوينه. هاتي دوزي من لهيه وجلسي هنا، سيري دوزي من لهيه. نبان؟ لا لا، ما غاديش تباني تما، غا سيري. شوفوا لي البنات. مازال ما تقطعي. الصراحة خصني نلبسك وتباني معايا في هذا الفيديو. صديقاتي ضروري خصني جبتي؟ خلي غير هادي وانا حتى نعاود نصور. شوفوا لي البنات هادي qualité فنه. شوفوا شوفوا لي، عرفتي البنات هادي هماويه وشي حاجة classe ال classe. شدي اختي هكا، شدي يا حبيباتي. شوفوا لي البنات غزاله. ها هي صاحبتي بدات.